مرحبا بكم أعزائي. في هذا الفيديو سوف نتعلم طريقة حياكة طقم كامل كروشيه لطفلة بعمر الشهرين. سوف أصور لكم المقاسات في نهاية الفيديو. أولا سوف أبدأ بحياكة الفستان. الفستان يحتاج إلى 100 غرام من الخيط. سوف نستخدم هذا الخيط فتلة رفيعة وهو من خيوط الديمسي الخاصة بالأطفال. طبعا الطقم كامل يحتاج إلى 200 غرام من الخيوط. طبعا مع هذا الخيط سوف نحتاج إلى إبرة بمقاس 1.60 مي. نبدأ أولا بإنشاء سلسلة مؤلفة من 120 غرزة. بعد الانتهاء من السلسلة نبدأ الآن بالسطر الثاني وهو سطر العواميد. نبدأ ب3 غرز سلسلة وهي تعتبر العمود الأول. العمود الثاني لفة واحدة، طبعا يوضع في الغرزة الخامسة بهذا الشكل. أصبح لدينا عمودين. العمود الثالث أيضا بلفة واحدة في الغرزة التي تليها. بهذا الشكل نكمل حياكة 15 عمود. وصلنا الآن إلى العمود ال15. ننشئ غرزتين سلسلة ومن ثم نكمل حياكة 30 عمود. بعد الانتهاء من حياكة 30 عمود ننشئ غرزتين سلسلة ونكمل حياكة 30 عمود. نكرر أيضا بعد الانتهاء من 30 عمود ننشئ غرزتين سلسلة، نكمل أيضا حياكة 30 عمود قسم ثالث. انتهينا الآن من 3 أقسام، كل قسم مؤلف من 30 عمود. ننشئ أيضا غرزتين سلسلة ونكمل القسم الأخير وهو 15 عمود. بهذا الشكل تحددت زوايا الياقة ال4. ننتقل الآن إلى السطر الثاني. نبدأ ب3 غرز سلسلة وهي تعتبر العمود الأول. في الغرزة الثانية نضع عمود بلفة واحدة ونكرر ذلك في كل غرزة. أنهينا الآن 15 عمود. وصلنا إلى الزاوية الأولى. ننشئ داخلها عمود، غرزتين سلسلة، عمود ثاني. نكمل الآن حياكة 30 عمود. بعد إتمام حياكة 30 عمود أيضا في الزاوية الثانية ننشئ عمود ومن ثم غرزتين سلسلة، عمود ثاني، ونكمل بعد ذلك حياكة 30 عمود. طبعا بقي لدينا زاويتين، في كل زاوية نكرر الخطوة نفسها.
ننشئ عمودين وبينهما غرزتين سلسلة. أنهينا الآن السطر الثاني. في كل سطر ننفذ الخطوات نفسها. داخل كل زاوية ننشئ عمود، غرزتين سلسلة، عمود ثاني. بهذا الشكل نكون قد أنهينا 10 أسطر. لدينا هنا جهة الأمام 48 عمود، أيضا الأكمام 48 عمود كل كم. نثني الآن الفستان بهذا الشكل، وسوف نبدأ بوصل أطراف الأكمام. وصلنا الآن إلى الزاوية الأولى، ننشئ داخلها عمود. ننتقل إلى الزاوية الثانية، أيضا ننشئ داخلها عمود، ونكمل حياكة 48 عمود. هنا وصلنا إلى الزاوية الثانية، أيضا ننشئ داخلها عمود. أصبح لدينا عدد عواميد جهة الأمام 50 عمود. أيضا الزاوية الرابعة ننشئ داخلها عمود ونكمل حياكة باقي السطر. أنهينا السطر الآن. لدينا هنا 100 عمود. من جهة الأمام 50 عمود، ومن جهة الخلف كل قسم 25 عمود. نبدأ الآن بتقسيم نمط غرزة الياسمين. نبدأ ب3 غرز سلسلة، وهي العمود الأول. في الغرزة الأولى ننشئ عمود. في الغرزة الثانية ننشئ عمودين. في الغرزة الثالثة ننشئ عمودين أيضا. أصبح لدينا 6 عواميد داخل 3 غرز. الآن 4 غرز سلسلة. نكرر أيضا 3 غرز، داخل كل غرزة نضع عمودين. هنا الغرزة الأولى، أيضا عمودين في الغرزة الثانية، عمودين في الغرزة الثالثة. أيضا نكرر 4 غرز سلسلة. في الغرزة الأولى عمودين. في الغرزة الثانية أيضا عمودين. في الغرزة الثالثة أيضا نكرر عمودين. نكمل بهذه الطريقة لنهاية السطر. بعد الانتهاء من السطر سوف نبدأ بوصل الطرفين مع بعضهما. هنا لدينا في البداية 6 عواميد، ومن الطرف الثاني أيضا 6 عواميد. بينهما يجب أن يكون لدينا 4 غرز سلسلة. نصل الطرفين بهذا الشكل. ننتقل الآن إلى نمط السطر الثاني. نبدأ ب5 غرز سلسلة، وهي تعتبر عمود ب3 لفات. الآن ننشئ عمود ب3 لفات داخل الفتحة الأولى بهذا الشكل. نكرر أيضا عمود ثاني. نكرر أيضا عمود ثالث. لدينا الآن 3 عواميد ب3 لفات.
الآن 4 غرز سلسلة، نكرر أيضًا 3 عواميد ب3 لفات داخل الفتحة نفسها. بهذا الشكل. ننتقل إلى الفتحة الثانية، نكرر النمط 3 عواميد ب3 لفات. الآن 4 غرز سلسلة، أيضًا نكرر 3 عواميد ب3 لفات. نكرر النمط أيضًا في الفتحة الثالثة، 3 عواميد ب3 لفات، ومن ثم 4 غرز سلسلة، أيضًا 3 عواميد ب3 لفات. هذا هو شكل النمط في السطر الثاني. نكمل الآن باقي السطر. وصلنا هنا إلى نهاية السطر الثاني. داخل الفتحة الأخيرة ننشئ 3 عواميد ب3 لفات. الآن 4 غرز سلسلة، هنا عمودين ب3 لفات. نصل العمود الثاني بطرف السلسلة التي بدأنا بها السطر بهذا الشكل. لننتقل الآن إلى السطر الثاني، نبدأ ب3 غرز منزلقة. هنا 1 2 3. الآن داخل الفتحة ننشئ 3 غرز سلسلة وهي العمود الأول، ومن ثم 5 عواميد بلفة واحدة. طبعًا نمط السطر الثالث هو تكرار للسطر الأول. هنا بعد الانتهاء من ال6 عواميد ننشئ 4 غرز سلسلة، ونكرر حياكة 6 عواميد في الفتحة الثانية. بهذا الشكل نكمل السطر الثالث. نهاية السطر الثالث أيضًا 4 غرز سلسلة، ونصل بهذا الشكل في طرف السطر من الجهة الثانية. ننتقل الآن إلى السطر الرابع وهو تكرار للسطر الثاني. نبدأ ب5 غرز سلسلة وهي عبارة عن عمود. ننشئ الآن 3 عواميد ب3 لفات. الآن 4 غرز سلسلة، ونكرر أيضًا 3 عواميد ب3 لفات داخل الفتحة. أيضًا في الفتحة الثانية
3 عواميد ب3 لفات، 4 غرز سلسلة، أيضًا نكرر 3 عواميد ب3 لفات. أنهينا الآن الفستان. لدينا عدد 8 أسطر من نمط السطر الأول. ننتقل الآن إلى السطر الأخير، نبدأ ب3 غرز سلسلة ومن ثم 5 عواميد بلفة واحدة. يصبح العدد 6 عواميد. الآن داخل الفتحة أيضًا ننشئ 6 عواميد بلفة واحدة. نكرر أيضًا هنا 6 عواميد. نكمل السطر بهذه الطريقة. ننهي الفستان الآن بسطر غرزة المسننات. نبدأ ب4 غرز سلسلة. نضع الآن غرزة حشو في الطرف. نتخطى الغرزة الثانية، ننتقل إلى الثالثة. نضع غرزة حشو. الآن في الغرزة الرابعة ننشئ مسنن ثاني. 4 غرز سلسلة ونضع الغرزة في الطرف السفلي. أيضًا نتخطى غرزة، ننتقل إلى الغرزة التي تليها. ننشئ غرزتين حشو. نكمل المسنن الثالث أيضًا ب4 غرز سلسلة. يكون النمط كالتالي: بين كل مسننين يوجد غرزة حشو. ننتقل الآن إلى الأكمام، أيضًا سوف ننهي الكم بسطر غرزة مسننات. ننتقل الآن إلى الخلف. الآن هنا سوف ننشئ فتحات للأزرار.
نبدأ ب6 غرز سلسلة. الآن هنا غرزة حشو. نكمل بعد ذلك 4 أو 5 غرز منزلقة، ومن ثم ننشئ فتحة ثانية مؤلفة من 6 غرز سلسلة. نكمل الآن حياكة الياقة بسطر غرزة المسننات. ننتقل لحياكة السروال. نبدأ بإنشاء سلسلة مؤلفة من 20 غرزة. نبدأ الآن بإنشاء سطر عواميد بلفة واحدة. نبدأ أولاً ب3 غرز سلسلة وهي العمود الأول. الآن العمود الثاني يوضع في الغرزة الخامسة. نكرر العمود الثالث، العمود الرابع، وهكذا نكمل السطر. انتهينا الآن من السطر الأول. ننتقل إلى السطر الثاني، وهنا نبدأ بالإضافات. من كل طرف سوف نضيف عمود. نبدأ ب3 غرز سلسلة. في الغرزة الأولى هنا ننشئ عمود. نكمل حياكة السطر. أيضا في نهاية السطر في آخر غرزة سوف ننشئ عمودين. الآن هنا نهاية السطر، في آخر غرزة ننشئ عمودين. أصبح لدينا عدد العواميد في السطر 22 عمود. ننتقل إلى السطر الثاني. أيضا نبدأ ب3 غرز سلسلة. في الغرزة الأولى ننشئ عمود، ونكمل حياكة السطر. في نهاية السطر أيضا ننشئ عمودين. الآن لدينا هنا 23 سطر و64 عمود. سوف نكمل حياكة 4 أسطر عدد ثابت من دون إضافات. نبدأ ب3 غرز سلسلة، ونضع العمود في الغرزة الثانية وليس الأولى، ونكمل باقي السطر. انتهينا الآن من حياكة هذا القسم. أصبح لدينا عدد الأسطر 26 سطر. نبدأ الآن بالسطر البازينة. ننشئ 3 غرز سلسلة. العمود الثاني ننشئه من هنا بهذا الشكل. العمود الثالث يكون عادي، ننشئه من داخل الغرزة الثالثة. العمود الرابع ننشئه من الأسفل من هنا. العمود الخامس أيضا من داخل الغرزة. العمود السادس من الأسفل. بهذا الشكل نكمل باقي السطر.
ننتقل الآن إلى السطر الثاني. نبدأ ب3 غرز سلسلة. العمود الثاني ينشأ من داخل الغرزة بهذا الشكل. العمود الثالث ننشئه من هنا من داخل العمود الثاني. العمود الرابع من داخل الغرزة. العمود الخامس بهذا الشكل، ونتمم حياكة السطر بهذه الطريقة. هنا نبدأ بالسطر الثالث، وهو تكرار لطريقة السطر الأول. الآن السطر الرابع، وهو تكرار لطريقة السطر الثاني. بهذا الشكل أنهينا الجهة الأولى. سوف نبدأ بالجهة الثانية من هنا من الأسفل. ننشئ 20 عمود هنا. الآن في السطر الثاني نبدأ بالإضافات. طبعا من كل جهة نضيف عمود. نبدأ ب3 غرز سلسلة، ومن ثم عمود في الغرزة الأولى في السطر. نكمل حياكة باقي السطر. في نهاية السطر في آخر غرزة ننشئ عمودين. الآن هنا في الغرزة الأخيرة في نهاية السطر ننشئ عمودين، ونتابع بنفس الطريقة باتجاه الأعلى. في كل سطر يزيد لدينا عمودين. هذا هو الشكل النهائي للقطعة بعد الانتهاء. سوف ننتقل الآن إلى حياكة بازينة الفخذ. نبدأ من جهة الخلف بإنشاء هنا سطر عواميد. نبدأ ب3 غرز سلسلة. الآن هنا في السطر الثاني سوف نضع عمود. نكرر في السطر الثالث أيضا نضع عمود. في السطر الرابع أيضا عمود. في كل سطر سوف نضع عمود.
أنهينا الآن 44 عمود. ننتقل إلى السطر الثاني وهو سطر البازينة. نبدأ ب3 غرز سلسلة. العمود الثاني يكون من الأسفل، العمود الثالث من داخل الغرزة، العمود الرابع من الأسفل، وهكذا لنهاية السطر. بهذا الشكل نكمل حياكة 4 أسطر بازينة. لحياكة الحزام ننشئ سلسلة. في السطر الثاني نكمل غرزة حشو. بهذا نكون قد أنهينا السروال. ننتقل الآن لحياكة طوق الرأس. ننشئ سلسلة بهذا الشكل، نقوم بوصلها من الطرف الثاني بشكل دائرة، ونبدأ بإنشاء سطر عواميد. أنهينا السطر. الآن نصل العواميد بغرزة منزلقة وننشئ 3 غرز سلسلة. ننتقل إلى الجهة الثانية أيضا ننشئ سطر عواميد. الآن سوف نتعلم طريقة حياكة الأزهار. نبدأ بسلسلة مؤلفة من 6 غرز. نغلق الدائرة بهذا الشكل. نصعد ب3 غرز سلسلة. ننشئ 3 عواميد بلفة واحدة. ننزل للأسفل ب3 غرز سلسلة بهذا الشكل. أصبح لدينا الآن ورقة من أوراق الزهرة. نكرر النمط مرة ثانية. نصعد ب3 غرز سلسلة، ننشئ 3 عواميد، وننزل للأسفل ب3 غرز سلسلة. مقاسات الفستان من خط الكتف إلى الأسفل: الطول 29 سنتيمتر، عرض الخصر 20 سنتيمتر. مقاسات السروال: الطول من الخصر إلى الأسفل 16 سنتيمتر، العرض 20 سنتيمتر. مقاس طبق الرأس: العرض 14 سنتيمتر. بهذا أعزائي نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. أشكركم على حسن المتابعة.
إلى اللقاء في فيديو جديد.